في طبعا قطع غيار في السياره بتعتبر هي صمام الامان، ما ينفعش ان احنا نستعملها حاجه اي كلام طبعا. تبوظ العربيه. ايه هي بقى الحاجات دي؟ يعني هقول لحضرتك على حاجه، يعني لو هنتكلم مثلا، لو احنا فتحت حتى عربيه حضرتك هتلاقي ان في بعض الخراطيم اللي موجوده، احنا طبعا مش فاهمين ايه الخراطيم أيوة. دي. لا، الخراطيم دي بيمشي فيها مجموعه بتمشي فيها زيت، ومجموعه بتمشي فيها ميه، ومجموعه بتمشي فيها هواء. احنا المطلوب مننا ان احنا نطمن على المجموعه ده بصفه دوريه. بمعنى، اللي ما يعرفوش اي عميل، وهوصل معلومه مهمه جدا مش اي حد بيتكلم فيها. احنا ليه بنشتري الكاوتش بتاريخ صلاحيه؟ ايوه. دي مهمه. يعني ايه تاريخ صلاحيه؟ هو مش دواء، لا، هو زي الدواء بالظبط. بمعنى بيستهلك. لا، ليه فتره صلاحيه حتى لو غير مستهلك. ده اللي ما يعرفوش العميل او اللي راكب العربيه. انا مش معنى ان انا راكن عربيتي يبقى انا ما غيرش الخراطيم بتاعتها. الكلام ده مش مظبوط. الكلام ده ان انا لو راكن عربيتي حتى على مدار 3 4 سنين لازم اشيل السليم اللي داخل موتور العربيه واغيره بحاجه جديده. دي طب معلومه جديده فعلا دي معلومه يعني. جديده لازم الناس كلها تعرفها. انا مش معنى ان شكل الخرطوم داخل السياره بتاعتي ان هو شكله سليم يبقى معنى ان هو مش منتهي. لا، هو منتهي الصلاحيه وفي خطوره ان انا امشي بيها. بمعنى حتى ان لو انا ما لو ماشي استعملناش. يعني انا ماشي في طريق فجاه لقيت العربيه الموتور سخن جدا نتيجه ان الخرطوم الميه او خرطوم الرادياتير، واخده بالك، صلاحيته منتهيه فحصل فيه انفجار. في معلومه تانية عايز اوصلها لاي عميل. الخراطيم بتاعت العربية دي تعتبر بمثابة نقطة ضعف داخل دورة العربية. بمعنى ان هي نقطة تنبيه، ان هي لما الكوعة او الموتور او قصدي المية داخل الكوعة يحصل لها حالة انفجار، ويبقى انا بعرض العربية للخطر. هي العربية بتقول لي لا، انا دلوقتي في حالة خطر، فلازم اغير مجموعة الخراطيم دي علشان افضل دورة النفس بتاعتي ودورة المية شغالة. فدي معلومة ناس كتير قوي ما نعرفهاش حقيقي. فيا جماعة انا بس عايز اقول لاي حد ان الكاوتش سواء هو استخدم او لم يستخدم فهو ليه فترة صلاحية. وفي معلومة تانية نقدمها، ان انا وانا بشتري حتى فردة الكاوتش بتاعت العربية وانا بغيرها حتى لو هي سليمة لازم ابص على تاريخ الصلاحية اللي موجود على الكاوتش بتاع العربية. يعني انا على معلوماتي القليله عن العربيات ان الكاوتش ده كل كذا كيلو بيتغير. لا هو في لا، بقى فتره صلاحيه. اللي هي ايه، حتى لو انا ما مشيتش كيلو واحد. لو انا اشتريت العربية زيرو وركنتها تحت البيت لمدة 5 سنين، لا، انا خلاص صلاحيته انتهت، اغير الكاوتش لانه هو خلاص فقد وبيبقى مكتوب عليه، بيبقى موجود. لازم لازم لازم، وده شرط اساسي، ان أنا لما اشتري كاوتش العربيه لازم اشوف تاريخ الصلاحيه.